ونهار اليوم صحة عيدكم. زين ونهار اليوم مبروك عيدكم. ونهار اليوم صحة عيدكم. زين ونهار اليوم مبروك عيدكم. سلام يا الزينات يا العذرات يا الغاليات، كشراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير. توحشتكم يا الزينات، صحة عيدكم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله عقبال العام الجاي وتكونوا خير من هذا العام. راح نشارك معكم اليوم فرحة العيد، كيفاش جوزنا الصبيحة تاع العيد تاعنا. انا يا حبوباتي نهار من قبل كنت ربطت الحنة لبنتي وسقيت الكاطو في الزلايف باه نهار العيد ما يتشدليش الوقت ونلبس لوليداتي ونحط ونستقبل الضيوف تاعي. انا يا حبوباتي كما كتشوفوا درت كل حاجة في بلاصتها، وفي العشية كنت حددت القشابه تاع الزوج تاعي باه يصلي صلاة العيد. وقبل كل جهود ديري لي هذيك ال j'aime اللي تفرحني فضلا وليس امرا. حبوبتي والله راني مقريبيه، mais قلت والله ما نغيب على خياتي ونشاركهم الفرحة تاعنا. انا حبوبتي في الصبيحه كنت وجدت الطابله تاعي باه كي يجيو يخافروني تكون الطابله تاعي محطوطة ومستيكيه. وكما راكم تشوفوا الطابله تاعي راه حاضر فيها بركوكس بالحليب، كما كاين يقولوا العيش، كل واحد كاش يقول له. حنا في المدينة تاعنا كاين ديار مازال يديروا هاد العادة، وكاين ديار اللي بطلوا هاد العادة. وانا حباب الزوج تاعي مازالهم شادين في هاد العادة، يديروا بركوكس بالحليب الصبيح هاد العيد. وحتى انا طحت فيها هذاك العادة، طحت ندير بركوكس بالحليب الصبيح هاد العيد. لو كان ما نديرهش نحس حاجة ناقصه. سبحان الله، كما نقولوا كل واحد وعاداته، كاين اللي ما يديروهش وكاين اللي يديروه. انا كما كتشوفوا هذا هو الكاطو اللي حضرته للعيد. كنت شاركت معكم زوج وصفات في القناة في اليوتيوب، من الوصفات الاخرين لا غالب ما قدنيش الوقت يا البنات، كما نقولوا التصوير مع الكاطو والله شوية تعب في رمضان، ما قدرتش نصور لكم، mais درت لكم مقتطفات في الانستغرام وبزاف اللي قالوا لي عطينا الوصفات وعطيت لهم الوصفات ونجحوا لهم. وبعض الاخوات جربوا الطريقة تاعي تاع صنع البقلاوه وخرجت لهم تحفة وشكروني عليها، ونقول لكم شكرا على الثقة تاعكم اللي راكم دايرينها فيا. هذه هي بقلاوه تاعي، شوفوا جات حبوباتي حمرا معسله وزدت فيها شحال من طبقه وجات روعه. ونهار العيد ما كانش تضلي تدخلي لهم ما تلقايش هذيك الطابله معمره بالكاطو وهي اللي تعرض عليك. ما شاء الله، ان شاء الله ربي يدوم علينا الفرح. وكاين بزاف ديال راهم مقيوسين اللي توفاو لهم الحباب، نقول لكم ربي يرحمهم ويوسع عليهم وربي يعطيكم الصبر بلا قدر. جمرة الموت واعرة، حره من الركشه. نقول لكم يا البنات ربي يرزقكم الصبر. وانا بعد ما وجدت la table رحت بدلت لبنتي، لبست لها الكسيوه تاعها باش كي يجي باها يغافرها تكون مبدله. وبعدها لبست لوليدي تانيك، وبزاف اللي عجبتهم الكسوة دي وليداتي وقالوا لي شابين. نقول لكم عينيكم الشابين حبوباتي. انايا صورت بنتي mais كي بدلت لولدي ما عطانيش اللطه، كان الاب تاعها جا راحوا يجريو باش يغافروه، ما عطاونيش كاع اللطه باش نزيد نصورهم مع بعض. mais حبوباتي انا صورتهم مع الاب تاعهم، جاو ما شاء الله. انا كنت نهضر مع وليدي وقلت له روح نصورك وحدك، هو يدير لي لا لا لا، قلت له هي صح انا راني جاية نصور معاكم. وانا كنت نقنع في الزوج تاعي باه نعايدوكم، قلت لها لازم نعايدو المتتبعات تاعي هنايا بدون مونتاج. قال لي لا لا نحشم ما نقدر كلشي. كنت نقنعها حتى قنعتها، قلت لها نعايدو المتتبعات نتاعي اللي راهم يدعموني ويشجعوني. اي قال لي صح. مبروك عيدكم وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، عقبال العام الجاي ان شاء الله تكونوا خير من هذا العام. مبروك تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله عقبال العام الجاي وتكونوا خير من هذا العام. صحة عيدكم. صحة عيدكم. طلعت جمالي وعلى باب الله، وعلى باب الله طلعة وتعيط، طلعة وتعيط ربي يا الله، ربي يا الله. طلعت جمالي وعلى باب الله، وعلى باب الله. وانا يا حبوباتي كنت رحت عند عجوزتي غفرتها وفطنا عندها الله يكثر خيرها. وان شاء الله ربي يرزقها الصحة هي وشيخي ويرزقهم الشفاء ان شاء الله. وبعدها يا حبوباتي كنت رجعت لداري، والعشيه رحت لدارنا نغافل الاب تاعي، ان شاء الله ربي يطول في عمره ويخليه لي تاج فوق راسي. كما نقولوا العيد ديما ناقص في دارنا، ديما هذيك النسمه ناقصه نتاع الام تاعي اللي كانت منورة الدار تاعنا، ان شاء الله ربي يرحمها ويوسع عليها. وان شاء الله كما نقولوا كنت معمده على غدا باه نطلع نرحم عليها، لاخاطر كي جيت retard لقيت المقبرة مبلعه، هي قلت على غدا ان شاء الله نطلع نرحم عليها. وهنا كنا كي جينا انا والاخت نتاعي كنا صورنا مع بعض، قلت لها نروح نصوروا بالملايات تاعنا اللي شرينا كيف كيف. وهنا كنا نصوروا انا وبنت اختي مع الاب تاعي، كنا عيدنا كيف كيف على محل ديامانتينا، وعيدنا بنفس اللون، حتى اللباس تاعها style تاعها عاود شباب بالبزاف جاي تحفة. وهنا كنا نصوروا كامل، صورنا كما نقولوا صور تذكارية، ان شاء الله ربي يخلينا من المؤمنين وربي يدوم هاد اللمة وهاد الفرحة. كما قال الاب تاعي انا ما كانش الفرحة تاعي غير كي تلتموا عليا وتدوروا بيا، ان شاء الله ربي يخليه لنا ويطول في عمره. وشكرا للبنات اللي راكو كل ما ندخل مع الاب تاعي تدعوا له بطولة العمر وبالصحه، شكرا لكم. وهنا كنا انا وبنت اختي نتصوروا مع بعض باللباس تاعنا اللي شرينا كيف كيف. شوفوا يا حبوباتي هاد اللباس شابين تاع ديامانتينا، عندهم لوكس اللبسه تاعهم ما شاء الله، وهاد اللون tendance هو وال orange، هاد العام راهم دايرين حاله. طلعت جمالي وعلى باب الله، وعلى باب الله طلعة وتعيط، طلعة وتعيط، ربي يا الله، ربي يا الله. طلعت جمالي وعلى باب الله، وعلى باب الله طلعة وتعيط، طلعة وتعيط، ربي يا الله، ربي يا الله. طلعت جمالي ترعى في الصفصافة، ترعى في الصفصافة، طلعة وتعيط، طلعة. وهنايا صورت مع الاخت نتاعي اللي عندها قناة بنت بيتي، حتى هي جات لها اللبسه شابه بالبزاف، جات ما شاء الله، اللبس تاعها جاي في الموف. وبعدها يا حبوباتي كنت بدلت لوليداتي، لبست لهم هاد البيجامات كما كنتو تشوفوا، وولدي لبس له هاد البيجامه شوية خفيفة. وبعدها يا حبوباتي رحنا تعشينا، كانت مرات الاب تاعي وجدتنا العشاء تعشينا. راكو شايفين الرسم راه عاد ما تبدلش تاع رمضان، كنا ناكلو مرة ولا كيما هاد النهار رانا كيما نقولوا شبعانين بالكاطو. وبعدها لمينا la table وغسلنا الماعن. وهنا حبوباتي والله انا قصت مع عمي شوية وطلعت نرقد، كنت عيايه، وراني ندير لكم المونتاج في الصبيحه نتاع النهار اللي غادي نحط لكم الفيديو. والله كنت تقريبيت وكنت عييت بالبزايه في الايامات التوالك اللي عييت مع الكاطو. ان شاء الله يا حبوباتي يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساونيش بهذاك ال j'aime وهذاك الكومنتات اللي يشجعوني. واللي اول مرة تدخل القناة نتاعي نقول لكم مرحبا والف مرحبا، راكي نورتي القناة، ما تنساناش بال j'aime والاشتراك. نحبكم يا جدكم، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، bye bye. وهنا شاركت معكم هاد التفريشه الاسطورية اللي كاع نبغوها ونموتوا عليها، ان شاء الله ربي يدوم لمتنا. نحبكم يا البنات، تهلاو في رواحكم، مع السلامة.